يا الله. السلام عليكم شباب، تم وصول وجبة طير حب انجليزي، كمية محدودة شباب. طيور كلها الوان واحجام كلش حلوة، الوان مميزة واحجام حلوة، double factor. سعر الزوج 65,000، سعر الزوج 65,000. هاي اشكال الطيور. الرقم مالتي بالوصف، اضافة للرقم مالتي الروابط مال القنوات الاولى والثانية، اللي يحب يشترك بيهن اتشرف فيه. مكاني بغداد الحسينية مال راشدية. وهاي اشكال الطيور قدامكم، صحة ونظافة خير من الله. كمية محدودة شباب، مو هواي، 5 زواج.